حسين يا حسين، حسين يا حسين، حسين يا حسين، حسين. أيها الناس، بأمر من الخليفة هارون إنه قد وجب عليكم لعن الفضل بن يحيى على المنابر، وذلك لخروجه عن أمر الخليفة، وأن كل شخص يخرج عن أمر الخليفة تكون عاقبته كعاقبة الفضل بن يحيى بل أشد منها. يا أيها الناس اسمعوا حكاية السجين، نروي فصول جرحه بالدمع والأنين. موسى وريث الأنبياء نال بفخر ما يشاء، ثم ارتقى إلى السماء بالدمع والأنين. يا صاحبي أمل يدور بداخلي، الهم عن موسى قريبا ينجلي، لكنني متيقن أن الراد هو عادة وكرامة لبني علي،
لكن الأمل المعقود إن الكاظم سوف يعود. لن يتحقق حلمك هذا فسيقتل سلطان الجود. السلام عليك يا خليفة المسلمين. بعد تتبعي للموالين في أزقة بغداد استمعت إلى حديث لبعض منهم، وكان حديثهم يدور حول تفاؤلهم بخروج موسى من السجن، فكأني استوحيت من كلامهم أنهم يفكرون بثورة ضد حكمكم. اليوم لن أبقي لموسى ناصرا، ولسوف أجعل كل فرد حائرا، فكما يزيد أراق من دم هاشم والله من دمهم سأجعل أنهرا.
سجنهم من قسوة حتما سيولد في الزمان لنا فمون. لغة الحقيقة والوفاء معناهما جرحي وجرحك في المصيبة توأم. لا شك بأن يطلع فجر ويحطم سلطة هارون، فجراح الناس بأجمعها لجراح الكاظم ستهون. يا مخلص الشجر من بين رمل وطين وماء، ويا مخلص اللبن من بين فرث ودم، ويا مخلص الولد من بين مشيمة ورحم، ويا مخلص النار من بين الحديد والحجر، ويا مخلص الروح من بين الأحشاء والأمعاء، خلصني من بين يدي هارون. يا سيدي فمتى السبيل إلى اللقاء؟ فببعدك الأرواح صارت ضائقا، فقلوبنا قبل العيون بجرحها شوقا إليك لقد غادت متسابقا. يا والدنا تعب الصبر والقلب لرؤياك يذوب، فلا أجمل لحظات الدنيا محبوب يلقى محبوب. يا ابن سويد، الجمعة على جسر بغداد.
يا موسى. يا رب، إنك تعلم أني لو أكلت قبل اليوم كنت قد أعنت على نفسي. زد على ذلك. حسبك، قد بلغت ما تحتاج إليه. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وأشهد أن عليا ولي الله.
كنا على أملي معاك لنلتقي، ومع الجموع لها ديارك ترجع للقائك الأرواح وأسرع خطوها، لكن خطوى الموت منا أسرع. الله أكبر من رزية جمعتين، الله أكبر من رزية جمعتين، فيها الأحبة حول ناشك تجمعون. طلعت جنازتك الغريبة ليتها أرواحنا قبل الجنازة تطلع، حتى السلاسل من على جسر الأسى تبكي عليك بحزنها وتودع. يا قوم، يا قوم، من أراد منكم تشييع جنازة الطيب ابن الطيب الإمام موسى بن جعفر عليه السلام فليحضر. بداية المجد التقت بدمعة النهاية.
وكأن لسان حال الإمام يقول: أنا الباكي مع الأيتام، أنا الماسح على رؤوسهم، أنا القريب من الغرباء، أنا معين الضعفاء، أنا جامع الدمعات، أنا صاحب العبرات، أنا لكم الشفيع، أنا ابن فاطمة الزهراء، تلك الصديقة الشهيدة الكبرى، منها حظت صبري وقدمته لكم يا زواري عن بعد وعن قرب. حياكم الله وحياكم، أنا بانتظاركم، أنا بانتظاركم.